رحت اسبوع الرياض كامل وتغطيات وانا ما اخاف. ليش؟ عندي عبدو. انا ديب. وش هو؟ انا ديب. دي يعني ذيب. ايه ديبا. إيه ذيب. لا يخوف انت. ذيب يا عبدو، ذيب ذيب يا عبدو ذيب. بس انا بقول لكم يعني وش صار خلال الفترة هذه، بس خلال الفترة الوجيزة هذه انا رحت كان عندنا 3 خرفان، دريت عن خروفين اول شنو صار فيهم، بس قول لهم. خروفين أول. موت. ذيب يا عبدو ذيب. ذيب. اي والله ذيب. انت شنو؟ ذيب. لا قول هني. ذيب. اي والله ذيب، انت ذيب. زين والخروف الثالث شنو صار فيه عبدو؟ قول لهم. حرامي يشيل. حرامي شال. وايد حرامي يشيل. شفت شلون اقول لكم؟ ذيب يا عبدو ذيب. ذيب والله ذيب. اي والله هو نايم، هو نايم، جاء الحرامي وخذ راح. يا عبدو ذيب ذيب. زين عبدو علمهم بعد، علمهم. تذكر وانتم بكرامة وعبدو كرامة، الكلب اللي جبته، الكلب الكبير، مو التالي، الكلب الكبير، تذكرته؟ ايه انا اتذكر. إيه؟ كلبي كبير. ايه شنو صار فيه؟ علمهم. ذيب يا عبدو ذيب، علمهم. هذا كلبي كبير والله. إيه؟ انا نسيته 3 يوم، ممكن 4 يوم ما اتاكل. نسيته 3 ايام ولا 4 ايام وانت عنده في البيت. إيه بس نسيتهم، ما بس نسيت، ما اتاكل ومات. هو موت كبير. ذيب يا عبدو ذيب. انا ذيب. ذيب. انت شنو؟ ذيب. انت شنو؟ ذيب، ما في شيء. ذيب انت. زين والكلب، الكلب الصغير شنو صار فيه بعد؟ بس انا نوم خلاص، افتح حبل. هو فتح الحبل؟ ايه. ايه انا افتح حبل. إيه؟ هو قلت حبل. هو طلع. طلع. ايه. بعدين دوش سيارة، داست السيارة. ايه بعدين موت. ذيب يا عبدو ذيب. ذيب. اي والله ذيب. ايه موت. ذيب. ذيب يا عبدو ذيب. صح. انا ذيب يا عبدو. انا ذيب. انت شنو؟ انا ذيب. زين لحظة. الدجاج والديك اللي جابوهم قبل 10 ايام. الدجاج والديك كم بقى منهم الحين؟ واحد. شلون مو موجود؟ والله مو موجود، مو موجود، ما يشوفه. فيه ولا ما في؟ ما يشوف. وين موجود؟ والله الين فكر. الحين انت فكر. الين فكر. انا ديب. انت شنو؟ ديب. ها؟ الين فكر بس. لا انت شنو؟ ديب. ديب. لا جد والله يعني الدجاج والديك اللي جابه بس الين فكر موجود ما في موجود، الين شوف انا، الين فكر. انت ما شفتهم صار لك كم يوم؟ ما يشوف، الين فكر. بس انت قول دجاج. انت ما شفتهم كم يوم صار؟ انا نسيته، ما يشوف. انت نسيته؟ نسيته. بس انا اشوف الين. ذيب يا عبدو ذيب. ذيب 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 يا عبدو ذيب. من شرارة من حلال عله. تعال عبدو تعال تعال تعال. الحمد لله انا ماني خايف، انا اسافر ولا شيء ابدا، ماني خايف، لا المزرعة ولا المخيم، كلها فيها عبدو هو اللي حرسها. اي والله ذيب. انت ليكو. لا انا مو خوف، انا ديب موجود. انت رو سافر، انا ديب موجود، انت رو سافر، ليكو. هذا البلا وانا اخوك. انت كله مكان رو ابدا. انا موجود، انا ديب. انا مو خايف. لا انا انت ليكو. انا ترى حاسب حسابي لما اسافر، انا حاسب حسابي اني اجي اصلا ما القى المزرعة كلها. انا ديب. ذيب. انا ديب. اي والله ذيب. أه؟ انت شنو؟ موجود، انا ديب. انت شنو؟ انا ديب. انت ذيب يا عبدو ذيب. ذيب يا عبدو ذيب.